إذا بقينا في السؤال 3. دونك لقينا بأن ما هادشي نعاود عاوتاني ندير هو هو السؤال باين. لقينا بأن سي 1 هضرنا أون موديول، مي هنا كما كتلاحظوا هنايا كتب ليا بأن سي 0 مالو دونك لو نومبر كومبلكس كيساوي لو كونجوغي، يعني ما عندوش لافاز. يعني لافاز هنايا نورمالمون شاك نومبر كومبلكس هذا سي 0 سي 0 هذا شاك نومبر كومبلكس كيتكتب على هذا الشكل ان موديول واحد لافاز. هاد لافاز هو اللي كيريبريزونتي الزاويه ديال دونك الا عقلتو ان نومبر كومبلكس في ليسباس كنا كنرمزولو بشي حاجه بحال هكا واحد البوان. دونك هذا هو الزد. من هنا لهنا هاد لا ديستونس هذه هي الزد، والزاويه باش داير هي في. دونك الا بغيت زد كنقولو هي الموديل ديالو فوا ليكسبونونسيال ديال هاد اي في. دونك هاد ليكسبونونسيال ديال اي في غالبا ما كيرمز لشي روتاسيون، بويسك هنايا عطيني هو في لينونسي كتب لي بان سي 0 هي سي 0. دونك هادي هي سي 0 سا فو دير كو في ايت ايكال ا 0. بالنسبه للسي 1 قلنا هي الموديول ديال سي 1 اللي لقيناها هي جو بونس 1 سور راسين 2. دونك لقينا هي 1 سور راسين 2 دابخي، وغادي نضربو في لافاز اللي هو اكسبونونسيال اي تيتا 1. اوكي دونك حنا لقينا بان سي 1 est égal le module est égal à 1 sur racine de 2. اوكي ندوزو دابا قالك هنايا le vecteur d'état normé psi0 n'étant défini qu'un facteur de phase global près on fixe. Donc هذه normalement لقيناها في l'exercice de la question 2. دابا ندوز ل 3 غادي يقول لي حدد لي هاد θ 1. قال لي le vecteur d'état normé n'étant défini qu'un facteur de phase global près on fixe ce facteur de phase en prenant C0 est égal à D, C1 est égal à H avec la valeur moyenne ديال x sur l'état 0 شنو هي 1 sur 2 bêta et la valeur moyenne de h sur le vecteur d'état psi 0 هي h bar oméga. وغادي يقول لي حدد لي θ1، حدد لي هاد لافاز هذا. دونك بيان سور خصني نخدم هاد جوج ديال لي زيكواسيون باش نلقاو. عطاني هنا بيتا، جو بونس غادي نعطيها بيتا هي راسين ديال شي لعبه معرفتش شنو مكتوبه تما. دونك هنا غادي نحاولوا نحسبوا لا فالور موين ديال اكس. دونك كنعرفوا بان اكس شابو. شنو هو اكس شابو؟ الا عقلتو في لا ديفينيسيون ديال لوسيلاتور هارمونيك هو ام اوميغا على اش بار ان دومي فوا لوبيراتور اكس. دونك الا بغيت اكس، دونك الا بغيت انا من هنا نخرج اكس هي اش بار على ام اوميغا ان دومي اكس شابو. دونك هاد اكس شابو كنعرفوه هو لوبيراتور ريدوي، يعني باش كنسهل الحساب هو ا بلس على راسين دو 2. دونك الا بغيت نحسب لا فالور موين دو اكس شنو هي؟ باغ ديفينيسيون هنا سور ليتا بسي 0. دونك فاش كنهضروا على لا فالور موين في لا ميكانيك كوانتيك خصني نقول ان ايتا خدمت لا فالور موين هي بسي 0 ماشي في بسي 0 اكس بسي 0 اللي هي نخرج هذيك اش بار سور ام اوميغا ان دومي، وهنا غادي تبقى لي بسي 0 ا زائد ا بلس ا زائد ا بلس سور راسين 2 بسي 0 بسي 0. اوكي دونك غادي دابا نحاول نعوض بسي 0 بالقيمه ديالها. نديرو اللعيبه دونك خليها هكا او سونتر. دونك نعوض اش بار سور 2 ام اوميغا. دونك هذيك الجوج دخلتها في الغاسين وتبقى لي بسي 0. شنو قلنا بسي 0 نورمالمون هي سي 0 ايطوال اللي قلنا هي سي 0 الكونجيغي ديال سي 0 فوا في 0 زائد سي 1 ايطوال في 1. هنا تبقى لي ا زائد ا بلس، وهنا غادي نعاود نكتب في 0.
في زيرو اللي هي سي زيرو في زيرو زائد سي ان اكسبونونسيال اي تيتا ان في ان. دونك هنا خصني ندير نورمال كونجيغي ديال هذا. خلاص سي زيرو هي سي زيرو ما عندهاش كونجيغي. اوكي دونك غادي نحاول نطبق هاد ا. دونك كنحاول نحسب هاد لابارتي هذا. دونك فاش كيكون عندك لوبيراتور او ا بليس كتحاول تبدا بهاد لابارتي هادي عاد نضرب كلشي في. دونك اول حاجه نحاول نبدا ب ا زائد ا بليس ونحاول نكتبها بالزربه يعني هي سي زيرو في زيرو زائد سي ان اكسبونونسيال اي تيتا ان في ان. العلاقات اللي غادي نحتاج هنا هو اعلى في زيرو. شنو هي اعلى اون جينيرال اعلى في ان؟ شنو هي راسين دو ان في ان موان ان. و ا بلس على في ان شنو هي راسين دو ان بلس ان في دو ان بلس ان. اوكي دونك هاد جوج علاقات اللي غنحاول نخدم هنايا. دونك هنا غادي تجيك ا فوا في زيرو شنو هي. ما كنحاول نحاول نطلع هادشي للفوق. دونك اوكي نحاول ندير هنايا. دونك شنو هي ا على في زيرو. دونك كنحاول نزرب هنا ا على في زيرو هي خلاص سي زيرو غادي تبقى هنا تولي لي في زيرو تولي لي. دونك كما كتلاحظوا هنا طبقت ا على الزيرو. كنعرفوا بان ما كاينش شيطان تحت الزيرو. لوسيلاتور هارمونيك كيبدا من ان ايكال زيرو وانت طالع للفوق ما كاينش شيطان تحت الزيرو. دونك هادي اوتوماتيكمون غادي تكون زيرو بلا ما نعاود نحسبها بلا ما نكتبها هنايا هكا. اوكي علاش؟ حيت ناقص واحد ما كاينش في لوسيلاتور. ليطا ان ايكال ناقص واحد ما كاينش في لوسيلاتور هارمونيك. دونك بلا ما تحسبها غتلقاها هي الزيرو اصلا. ديجا طبقت العلاقه تبان لك هنا الزيرو. دونك راها انتيري. زائد الا طبقت ا على في ان شنو تجيني هي سي ان اكسبونونسيال اي تيتا ان. اول حاجه غادي تولي هي في زيرو في ان في زيرو. ولا طبقتي العلاقه تجيك هي غاسين دو واحد هي واحد. دونك نكتبو هنا غاسين دو واحد زائد ندوزو دابا ا بلس. ا بلس على في زيرو قلنا تعطيني في واحد و زيرو زائد واحد هي غاسين دو واحد. دونك هي هاديك زائد سي واحد اكسبونونسيال اي تيتا واحد و ا بلس على في ان غتعطيني هنايا واحد الغاسين ديال دو في دو. اوكي دونك هادشي اللي كاين في هاد اللعيبه هادي يعني شي حاجه سهله. وهنا عاد تطبق دابا في زيرو يعني عاد دير الاسقاط ديال في زيرو على هادشي. دونك سي زيرو زعما على هادشي على سي ان اكسبونونسيال اي تيتا ان في زيرو زائد سي زيرو في ان زائد سي ان اكسبونونسيال اي تيتا ان راسين دو في دو ودير الاسقاط عاوتاني. هنايا عندي بنتوش بان في زيرو هي سي زيرو. دونك كنضرب هنايا دونك ما تنساوش بان سي زيرو شنو فيها سي زيرو في زيرو زائد سي ان اكسبونونسيال موان اي تيتا ان. علاش؟ حيت درت الكونجيكي في ان. دونك غادي نبدا بهادشي نضربو في هادشي كامل نشوف شنو تعطيني. دونك الا ضربتي هنا في زيرو في زيرو شنو تجيك هنا؟ تجيك سي ان سي زيرو اكسبونونسيال اي تيتا ان وفي زيرو في زيرو هي واحد. دونك هادي كتعرف غير اللي فيهم في زيرو هما اللي غادي يبقاو. دونك هنا ما عندكش في زيرو غتمشي لزيرو هادي تمشي لزيرو. ندوز دابا لفي واحد. في واحد غادي تابليكا غير اللي فيها الفي واحد. دونك هادي اللي فيها بوحدها في واحد. دونك غادي نضرب هادشي في واحد شنو تجيني سي ان اكسبونونسيال ناقص اي تيتا ان سي زيرو كتبها هي الاولى في ان مع في ان هي واحد. دونك هادي هي لاكسيون ديال سي زيرو فوا ا بلس ا. دونك هادي دابا حسبت هادي باش نلقى الاخر خصني نضرب في هذيك لا كونستانت اللي حيدت في الاول اللي هي. دونك نحاول نطلع للفوق. اوكي دونك نحاول نطلع لهنا. دونك لا فالور موين دو اكس قلنا هي اش بار على ام اوميغا. دونك اش بار على 2 ام اوميغا راسين سي 1 سي 0 اكسبونونسيال اي تيتا 1 زائد سي 0 سي 1 اكسبونونسيال
moins et θ 1. Donc هذه bien sûr يمكن لي نردها على شكل كوسينوس والسينوس ونعمل في سي 1 سي 0. دونك سي 1 سي 0 راسين ديال اش بار دو ام اوميغا، وهذه هي جوج كوسينوس ديال θ 1. وهادشي كامل شحال قال لي كيساوي؟ معرفتش شحال قال لي كيساوي في لينونسي حيت. دونك في لينونسي قال لي هادشي كامل لا فالور موين دو اكس كتساوي ان دومي فوا بيتا، ان دومي فوا بيتا. دونك كنحاول نطلع لهنا ان دومي، دونك هادشي كامل كيساوي ان دومي فوا بيتا. دونك الكوسينوس ديال تيتا يمكن لك تستنتجو من هنا هي racine de m oméga sur h bar fois 1 sur 4 C0 C1 fois هذيك بيتا. جو بونس هذيك بيتا راه تكون عندها شي علاقه مع هاد الاشبار اوميغا. هنا راه مبيناش مزيان، هي ام عرفتش شنو كتبت هنا، واش ام شي حاجه على بي باش تختزل ليا. المهم حنا ما عندناش الغرض. دونك انا لقيت ليكسبرسيون ديال تيتا اللي هي لارك سينوس لاركوسينوس ديال هادشي اللي هنا. دونك انت لقيتي لا فاز ديالك. اوكي، دونك هذه هي كانت لا كيسيون اللي قبل من هذه. نورمالمون جو بونس راه عطيه ليكسبرسيون ديال بيتا هي دونك بيتا. دونك هنا راه بيتا عطيها، نحاول نكملوها. دونك بيتا نورمالمون دونك هاد ليكسبرسيون نحاول نرجع لهنا، نحاول نرجع لهاد ليكسبرسيون هادي. اوكي، دونك بيتا هي اش بار على ام، هادي 1 sur 2 بيتا. هادي نورمالمون 1 sur 2 بيتا، هادي 1 sur 2 بيتا هنايا. اوكي، دونك هنا 1 sur بيتا، وبيتا هي ام اوميغا على اش بار. دونك ام اوميغا على اش بار هي درتي 1 sur بيتا. دونك نحاولو نحسبوها بوحدها، هي 1 دومي، وبيتا هي راسين هادي 1 sur بيتا هي اش بار على ام اوميغا. هادشي كيساوي قلنا هو راسين ديال 2 ام اوميغا على اش بار، 2 ام اوميغا على اش بار. دونك هادي يمكن لي نفرقها، نجيب واحد جوج هنا ونكتب هنا راسين 2. اوكي، دونك شنو لقيت انا؟ لقيت بان هادشي فوا 2 كوسينوس ديال تيتا 1 و سي 1 سي 2 هو 1 sur racine 2. دونك سي 1 فوا سي 2 ديمونطرينا بان هي 1 sur racine 2 فوا 1 sur racine 2 هي 1 دومي. دونك هاد جوج غادي تختزل. علاش؟ حيت عندي هنا واحد ال 1 دومي ديال هاد سي 1 فوا سي 0. هادي راه نورمالمون هي 1 دومي. دونك كتبقى لي هنايا كوسينوس ديال تيتا 1. اوكي، دونك الا حاولتي تلعب هنايا تلقى بان نورمالمون هنا راه تخربقنا شي شويه. هادي وهي هاديك، لا ماشي هاديك. نورمالمون هنا راه المقلوب، هادي خصنا نلقاو 1 sur بيتا. دونك هادي هي بيتا، وفي ليكسبرسيون عندي 1 sur بيتا. دونك نورمالمون خصني نكتب 1 راسين ديال اش بار sur 2 اوميغا فوا الكوسينوس ديال تيتا 1 كيساوي 1 sur racine 2 fois racine ديال اش بار على 2 اوميغا. و بيتا نورمالمون بيتا موان 1 هي هادي، هي راسين دو اش بار. نورمالمون هادي راه كاينه في المعطيات غير ما بايناش هنايا. كما كتلاحظوا هنا راه كاينه شي لعيبه غير ما بايناش مزيان. دونك هادي نورمالمون تختزل لك هادي مع هادي، تبقى لك الكوسينوس ديال تيتا ايكال 1 sur racine 2. دونك تيتا شحال كتساوي؟ هي تيتا هي تيتا 1 هي بي سور 4. اوكي، دونك هنا غير المشكل كان غير في بيتا ما بايناش مزيان، مش بلي في كوريجيك كاتب بان بيتا 1 sur 2 بيتا.
دونك نورمالمون قال غالطين في الكوريجي 1 sur 2 بيتا هي 1 demi 1 sur m oméga sur h bar. دونك تكون بحال هكا يعني بيتا هي غاسين m oméga sur h bar. هادشي نورمال لي دايرين يعني هذه هي 1 sur 2 h bar sur m oméga racine. دونك هذه 1 sur 2 بيتا غير باش تعوض باش تختزل لك هاد اللعيبه مع هذه باش تلقى الكوسينوس ديال تيتا 1 هي بي sur 4. دونك انت عرفتي لو كوفيسيون سي 1. ندوزو دابا ليكزارسيس 4. ما عرفتش كيف قال لكم هادشي. ليكزارسيس 4 قال لك دابا si 0 étant ainsi déterminé, écrire psi de t pour t supérieur à 0. Donc, on a بأن لحد الآن راه جاوبنا على psi 0 يعني l'état à l'instant t est égal à 0. وإلا بغيت ندوز لواحد l'état quel que soit t باش كندوز من l'opérateur d'évolution اللي هو UTT0. كنعرف بأن إلا عندك واحد l'état في l'instant t est égal à 0 بغيتي دوز une instant quelconque كدوز مع هاد العلاقة هادي. نورمالمون هنا t 0 وهنا نديرو علاقة جينيرال t 0. في هاد الحالة ديالي t 0 هي 0. دونك في هاد الحالة ديالي t 0 هي 0. دونك كتجيني بسي دو t هي i de t 0 fois psi 0. دونك هادي بوستولا. اوكي و u de t كنعرفو هو لوبيراتور كيخضع لواحد القواعد اللي هو l'expression ديالو هي exponentielle moins i h t sur h bar fois psi de 0. bien sûr هاد h راه opérateur هنا opérateur خصو يتابليكا. دونك خصني نابليكي على psi 0 نشوف شنو غادي يعطيني. psi 0 كنعرفها نحاول نديفلوبيها. psi 0 قلنا هي c0 في 0 زائد c1 exponentielle ديال ip sur 4 في 1. دونك بقيت هاد لوبيراتور على هادي كنعرفو ما تنساوش واحد العلاقه. الا كان h على في n كيساوي en في n فنامبورط كيل فونكسيون ديال h كتساوي لا فونكسيون ديال لينيرجي فوا في n. شنو معنات هادي؟ يعني الا خديتي ليكسبونونسيال مثلا الكوسينوس ديال h ولا ليكسبونونسيال ديال h يعني الا خديتي ليكسبونونسيال ديال h وطبقتيه على ليتا بروبر في n شنو غتلقاكم انرجي بروبر هي ليكسبونونسيال ديال ان في n. خديتي الكوسينوس ديال h هذا غير دي زيكزامبل. الكوسينوس ديال h طبقتيه على في n خصك تلقاكم فالور بروبر هي الكوسينوس ديال الانرجي ان فوا في n. دونك هذه هي العلاقه شنو بغات تقول هنايا وهادشي راه نطبقو هنايا. دونك نحاول نضرب على هادشي نحاول نطلع هادشي الفوق. دونك هنايا شنو يمكن لي نكتب ليكسبونونسيال موان اي شنو هي اش على في 0 هي او 0. دونك هنا يمكن لي ندير او 0 تي على اش بار فوا في 0 وهنا ما ننساش واحد سي 0 اللي هو 1 سور راسين 2 بيان سور. هنا سي 1 اكسبونونسيال اي بي سور 4 والاكسبونونسيال هنا غادي نحافظ على نفس لا فونكسيون يعني غتولي اش على في 1 هي او 1 تي على اش بار فوا في 1. هنا يمكن لكم تعوضوا سي 1 هي 1 سور راسين 2 نعملو او 0 هي اش بار اوميغا سور 2 دونك كتجيني هي اكسبونونسيال موان اي اوميغا تي اش بار اوميغا سور 2 ياك اش بار اوميغا سور 2 في 0 زائد هنا تجيني سي 1 قلنا هي 1 سور راسين 2 هنا تجيني اكسبونونسيال ديال اي بي سور 4 و E1 قلنا E1 هي 3 demi h bar 3 demi h bar oméga دونك تجيني هي ليكسبونونسيال موان اي 3 demi h bar تمشي مع h bar تبقى اوميغا تي فوا في 1. دونك هادي هي يمكن لكم تزيد هنا تجمع هاد البي 4 تدخلها مع تا هادو ما كاينش مشكل. دونك ها انت طبقتي لقيتي بسي دو تي. دونك هادي اي علاقه يمكن لك تخدم فيها هادي ديما فالابل
هذا لوبيراتور كيتسمى لوبيراتور ديفولوشن، هو اللي كيمكن ليا ندوز من واحد لانستون تي. مثلا كتعرف ليطا ديال السيستيم واحد لانستون تي، بغيتي انت فواحد لانستون تي بريم، شنو كدير؟ كتحاول تطبق لوبيراتور ديفولوشن اونتر لانستون تي اي تي بريم. اوكي، دونك هذه بالنسبه صالحه بالنسبه لي سيستيم ايزولي. يعني الا كان لو سيستيم اوفير غتكون حريره واحده اخرى، ما غاديش نهضروا عليها دابا. دايوغ ما كاينش حتى في اس ما كاينش لا فيزيك ديال لي سيستيم اوفير، حيت شويه صعيبه، فيها الخدمه بزاف. دونك نخليو لا كيسيون الجايه الفيديو الجاي. تشاو تشاو.